اسطى لولا عايز احلى مسجل. اتفضل. ايه اللي في ايدك ده؟ جوان. جوان اول مره اشوف صباح كول شيري ده. يلا يا جدعان خصوا ده ديناميت ده. بصوا مين اللي هيخصوا معانا؟ انا حمدي. طب يلا بس احلق لي يلا عشان الحق المعاد بس بسرعه وعايز حق احلقها حلوه. مالي الدم ده ايه دي كده؟ ماشي انا هادي اهو. يلا عايز احلق بسرعه عشان رايح معاد. عايز حلقه كويسه كده شكله ما شاء الله شاطر في الحلاق. الواحد عليه خبره بيجيب من ورا الاول. هتحلق لي ايه صحيح؟ زعلان مش عارف ايه؟ زعلان دي. ايوه ماشي دي. انا حلاقه دي. اتعورت انت بتعورني يا زلمه. ما عندك وزوره ايه؟ ايه؟ بقول لك عايز احلى. خد يا اسطلاله. يا اسطلاله نعم ورايا معاد. يا اسطلاله عايز ايه؟ انت عورتني يعني. انا جاي احلى ولا تعورني؟ ماشي ايه ده؟ كل علي حق عليا؟ خد بقى يا عم. خد استنى اشرب احلى مساء ليك. اشرب اشرب ايه؟ اهو اهو بص بص اشرب. علي علي يا عبد المتجلي وقتيله. خد هي هو يوم النهارده بايظ. انا اصطبحت بوشي مين مش عارف. انا مش رايح معاك كده. اشرب. ده ايه ده؟ ده ساعة. ده ساعة ولا بيبس؟ بيبس ولا حاجة ساعة؟ بيبس ولا حاجة ساعة؟ ده بيبس ولا حاجة ساعة؟ بيبس خلاص. بيبس خلاص؟ وبعد نفسين. مد. أنا ماشي. ده بيفرق.